اللي في الصورة ده ذبح ولاده التلاتة علشان عندهم قوة خارقة. اللي أنا بقوله ده مش فيلم رعب ولا حتى رواية، دي أبشع جريمة عدت على مصر. حلقة النهاردة علشان تسمعها لازم يكون قلبك جامد. الحادثة دي من كتر بشاعتها ناس كتير من أهل المنطقة سابوا المكان ده ومشيوا. الجريمة دي اتعرفت بمذبحة البراجيل. سنة 2008 مجموعة من الأهالي دخلوا على اسم شرطة أوسيم بالجيزة، وكانوا في حالة انهيار وبيصرخوا وهم بيقولوا: الحقينا يا حكومة، الراجل قتل ولاده التلاتة زي الفراخ. وقبل ما الشرطة تتحرك من مكانها كان القاتل قدامهم. أحمد سعيد عمره 42 سنة، بيشتغل عامل نقاش ومتزوج من منى ضاحي عمرها 33 سنة، واستمر جوازهم لمدة 14 سنة، وعندهم 3 أطفال اللي هم الضحايا. الأول اسمه إسلام وعمره 12 سنة، والتانية اسمها ياسمين وعمرها 10 سنين، والطفل الثالث والأخير عبد الرحمن وعمره 10 شهور. التلاتة ذنبهم الوحيد في الدنيا إن ليهم أب بيفهمهم إن عندهم قوة خارقة وإنهم من أحد قبائل الجن، وهقول لكم إزاي بس بعد شوية. أحمد سعيد كان عايش مع الزوجة وأولاده التلاتة جوه أوضة صغيرة في إمبابة، وحالتهم المادية ما كانتش أحسن حاجة، لكن زي ما بيقولوا كده كانت مستورة. الزوجة اللي اسمها منى كانت بتشتغل موظفة في المحكمة، وكانت بتساعد في مصاريف البيت، لأن أحمد سعيد كان بيشتغل أسبوع وشهر بيبقى قاعد في البيت. وكانت حالتهم المادية صعبة جدا لدرجة إنهم ما كانوش قادرين يدفعوا إيجار الأوضة اللي قاعدين فيها، لحد ما بيقرر أحمد سعيد إنهم ينقلوا من إمبابة ويروحوا يقعدوا في بيت العيلة اللي في البراجيل. لكن بيت العيلة ساعتها ما كانش فيه مكان أو شقة فاضية علشان تجمع أحمد سعيد بزوجته وبأولاده، فقررت الزوجة إنها تبني غرفتين فوق سطح بيت العيلة. ولحد هنا الدنيا كانت كويسة وطبيعية، لكن احنا أكيد عارفين إننا مش عايشين في الدنيا دي لوحدنا، وإن الدنيا ما اتخلقتش للإنس وبس. بعد مرور شهر حصلت حاجة غريبة جدا لأحمد سعيد. في يوم والوقت متأخر أحمد بيدخل الحمام عشان ياخد دش، وفجأة بيخرج من الحمام وبيصرخ ووشه أصفر ومش بينطق ولا كلمة. لكن ساعتها منى مراته حاولت تهديه وتفهم منه إيه اللي حصل، لكن أحمد ما كانش بيقول أي حاجة. ولما نام وصحي تاني يوم منى بتسأله عن اللي حصل، فبيقول لها إنه مش فاكر إيه اللي حصل ليلة امبارح، لكن من ساعة اليوم ده كل حاجة اتقلبت في حياة أحمد سعيد. بقت تصرفاته غريبة جدا، كان بيخاف من ولاده الاتنين، وكان دايما بيقول لمنى الأولاد دول عندهم قوة خارقة. وفي آخر 5 سنين اتبدلت أحوال أحمد، وكان بيتصرف بطريقة مش طبيعية. وكل سنة في فصل الصيف كان أحمد سعيد بيجيله حالة هياج، ومع الوقت أحمد بيسيب شغله تماما وبيتفرج إنه يقعد يراقب الأولاد وبس. وكانت تصرفاته غريبة جدا، زي مثلا بيبقوا قاعدين عادي جدا، فجأة يقوم أحمد سعيد ويضرب ولاده بعنف. ولما كانت منى تقف قصاده عشان تمنعه وتفهم ايه اللي حصل، كان بيقول لها سيبيني انا بحارب شرهم، وان جواهم طاقة شر كبيرة جدا. كل اللي حوالين منى كانوا بيقولوا لها جوزك مريض نفسي، لكن محدش فكر انه يعالجه عند دكتور نفسي، وحالته كانت بتتطور. رغم كل عيوبه دي الا انه كان محافظ على الصلاة في مواعيدها، وكان مؤذن وكان بيئم بالناس في الجامعة. لكن بعد ما بدأت حكاية ولاده دي بدأ إنه يقطع في صلاته شوية بشوية، وبعد ما كان بيقضي يومه كله في المسجد بقى بيقف على النواصي يتبلطغ على الناس، وبياخد أتوات من سواقين الميكروباص. ومرة في التانية أحمد سعيد بيرجع لمراته في البيت وهو واخد علقة موت، لأن السواقين لما فاض بيهم منه اتجمعوا واتفقوا إنهم لو شافوه تاني هيضربوه، بس يا ريت حالته بتقف لحد هنا. أحمد سعيد كان مفهم ولاده إنهم من قبيلة من قبائل الجن، وده علشان هم كانوا أشقياء زي كل الأطفال. افتكر إنهم عندهم قوة خارقة، وبيحط في دماغه إنه لازم يتخلص من الولاد علشان هم خطر على البشرية. وبدأت حالة أحمد سعيد تاخد شكل تاني. في يوم الزوجة بتتفاجئ بجوزها إن هو جايب سيف وبيخبيه في البيت. كان من الواضح إن منى اتعاملت مع الموضوع على أساس إن هو واحد غير سليم عقليا، وما اهتمتش بوجود أداة حادة وخطيرة زي السيف جوه البيت. ما كانتش تعرف إن أحمد سعيد بالسيف ده هيقتل ولاده التلاتة بأبشع الطرق. ومن هنا نرجع بالزمن ليوم الجريمة.
أحمد سعيد بيصحى من النوم وهو في حالة غريبة، كان بيهلوس بكلام غريب زي مثلا إن البلد هتبقى محتلة وإن في خطر قادم على البشرية، وبيزعل لمنى مراته لأنها محضرتش الفطار. وعلشان منى تلم الموضوع وتهديه طلبت من ياسمين بنتها إنها تروح تشتري العيش، علشان تتفاجئ البنت لما رجعت بخناقة كبيرة بين والدها ووالدتها. كان أحمد بيحاول يطرد منى من البيت وبيجبرها إنها تسيب ابنها الصغير عبد الرحمن اللي كانت شايلاه على إيديها. عبد الرحمن ده اللي عنده 10 شهور. ولما رفضت منى إنها تخرج من البيت علشان يعرفها إنه مش بيهددها وبس، يقوم ضاربها في دراعها بالسيف. خافت منى وسابت ولادها التلاتة وخرجت تجري في الشارع علشان تستغيث بالأهالي. في الحقيقة أنا مش عارف هي إزاي سابت ولادها مع واحد في حالة هياج زي دي وماسك سيف في إيديه، لكن لما الأم خرجت تجري بيخرج وراها ابنها الكبير إسلام. وساعتها وهو نازل على السلم كان بينادي على عمه اللي ساكن معاهم في نفس البيت علشان يستغيث بيه وإنه يجي يلحقهم من بطش أبوه. لكن إسلام ملحقش يوصل لعمه لأن الأب بيستجمع كل مشاعر الغضب والجحود وبيشد إسلام من على السلم وبالسيف اللي في إيديه بيذبحه. وما اكتفاش بكده، ده بدأ بتسديد الطعنات ليه. كانت طعنات عشوائية وسريعة وكانوا حوالي 40 طعنة، وكأنه فعلا بيقتل واحد من الأعداء وبيسحبه وبيطلع الشقة. وفي الوقت ده كانت ياسمين والطفل الصغير عبد الرحمن بيصرخوا من الرعب. توصل الأم والجيران بره على الباب بيخبطوا وبيترجوا أحمد سعيد إنه يفتح الباب وما يعملش حاجة في ولاده، لكن أحمد سعيد كان مصمم إنه يقتل ولاده الاتنين التانيين ياسمين وعبد الرحمن، وبالفعل بيخلص عليهم هما كمان. وفضل لمدة ساعة ونص بيسدد لهم الطعنات 97 طعنة. الأطفال التلاتة بقوا جثث ممزقة، ولسه الصدمة في تقرير الطب الشرعي اللي هقوله بعد شوية. وهنا بيختفي صوت الأطفال التلاتة تماما. الأم والجيران كانوا قاعدين قدام البيت وكأنهم مترقبين اللي هيحصل، والحقيقة أنا مش عارف إيه اللي منعهم إنهم يكسروا الباب ويلحقوا الولاد من إيدين الأب المجرم ده. لحد ما أخيرا أحمد بيقرر إنه لازم يخرج من الشقة، فبيدخل ياخد دش ويغير هدومه اللي كانت غرقانة بدم ولاده، وبيفتح الباب والسيف في إيديه وبيخرج يجري في الشارع. وكل الناس كانت خايفة وبتبعد عنه، كل واحد كان خايف على حياته. بيجري أحمد سعيد في الشارع وهو بيقول أنا قتلت ولادي التلاتة واتخلصت منهم ومن شرهم. وبدأت منى في الصريخ لما اكتشفت جثث ولادها التلاتة وأشلاءهم الممزقة. وقتها الجيران بتقول امسكوا القاتل، لكن وقتها كان أحمد سعيد راكب ميكروباص وفي طريقه للمهندسين، وفي ميدان سفنكس بيقابل هناك ضابط المرور، واللي بيتفاجئ من شكل أحمد ومن السيف اللي في إيده وبيسأله عن السيف والدم. العجيب إن أحمد بيحكي له عن تفاصيل الجريمة بمنتهى الدقة. كان من المستحيل يتصدق إن ده شخص غير متزن نفسيا. وساعتها ضابط المرور قام بشغله وبياخده وبيسلمه في اسم العجوزة، ومن هناك بيتنقل أحمد سعيد على اسم شرطة أوسيم. ووقت وصوله لاسم الشرطة كانت الأهالي متجمعة وفي حالة هرج، لأن الأهالي كانت مرعوبة من اللي شافوه. وبدأ رجال المباحث في التحقيق مع أحمد وبيقولوا له احكي لنا يا أحمد عملت إيه في ولادك وليه عملت كده. لكن بعيدا عن كل اللي عمله واللي هو فعلا كارثي، كان الجزء الأصعب في اعترافاته هو استغاثة ولاده الاتنين ياسمين وإسلام. كانوا بيترجوه عشان يرحمهم وبيقولوا له أرجوك يا بابا سيبنا نعيش. متخيلين بقى اللحظات الأخيرة في حياة الأطفال دول وهم شايفين مصدر أمانهم وسندهم في الحياة بيقتل فيهم واحد ورا التاني. قمة الحزن. أحمد سعيد كل شوية في اعترافاته بيدعي إن ولاده عندهم قوة خارقة وبيتحركوا بسرعة، ولأنه كان خايف على المجتمع منهم خلص عليهم بأبشع الطرق. جهات التحقيق كانت قدام شخصية غير مفهومة، هل ده بيدعي الجنون مثلا؟ لأن أحمد سعيد كان كل شوية بيقول أنا بحب ولادي وبخاف عليهم جدا، وشوية يقول أنا كان لازم أخلص منهم علشان الاحتلال اللي هيغزو البلد وأشياء تانية من هذا القبيل. الغريب بقى إن هو كان بيخطط لقتلهم قبل أسبوعين من الجريمة، وكان بيعمل محاولات لقتل ابنه الكبير إسلام باستخدام حبل غسيل، لكنه فشل. فريق من البحث الجنائي اتنقل لمكان الواقعة
وكان قدامهم أسوأ مسرح جريمة في مصر. الدم كان في كل مكان، على الحيطان وعلى السقف وعلى الأرض. الدم ده كان نتيجة الطعنات الكتير جدا اللي سددها أحمد لولاده التلاتة. تقرير الطب الشرعي أثبت إنهم فعلا ماتوا ب97 طعنة. إسلام خد 40 طعنة، الصدر والظهر والبطن والرقبة، وياسمين 32 طعنة في كل أعضاء جسمها، وعبد الرحمن الصغير 25 طعنة. والطعنات دي أدت لقطع الشرايين والأوردة في الجسم وتهتك القلب والرئتين. وبعد ساعات من التحقيق مع أحمد سعيد بيتحرك فريق من البحث بصحبة أحمد لمكان الواقعة لتمثيل الجريمة. بما إن أهالي المنطقة كانوا في حالة من الغضب، بتتوجه رجال الشرطة لمكان الحادثة ب3 سيارات للشرطة، وبينزل الأب أحمد سعيد وسط حراسة مشددة مكونة من 8 أمناء شرطة، وبيدخل الشقة وبيمثل الأب جريمته، وكانت دموعه دليل على ندمه وقت تمثيله للجريمة، وكانت رجله شايلاه بصعوبة في مسرح الجريمة. استمرت المعاينة لمدة 20 دقيقة، وبينزل أحمد سعيد وسط الحراسة المشددة للشارع وركب عربية الشرطة، وبدأت الستات بالصريخ، وكان أعلى صوت فيهم بيقول: حرام عليك، انت لا يمكن تكون بني آدم. وبيرجع أحمد سعيد على مركز شرطة أوسيم. التحريات أثبتت إن الأب كان متعاطي للمخدرات، وكان مصاحب ناس سلوكهم مش كويسة، وبسبب الإدمان كان بياخد فلوس شغل الزوجة. لكن هل التعاطي ممكن يدفعه لقتل ولاده بالشكل البشع ده؟ وبالنسبة للجن والقوة الخارقة اللي عند الأطفال، أعتقد إن كل ده كلام من وحي خيال الأب. وهنا مفيش قدامنا غير السبب الثالث، إن الأب بيعاني من أمراض نفسية، وحصلت قبل كده في عدد من الحالات المشابهة لكده في مجتمعنا، زي مثلا الأم اللي طبخت ابنها في الشرقية والقاضي حكم عليها إنها تتحول لمستشفى الأمراض النفسية. سواء بقى إن كان أي سبب من دول، ففي 3 ضحايا اتقتلوا بدون أي ذنب، واللي أنهى حياتهم أبوهم مصدر أمنهم. ما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية، وأشوفكم على خير.